بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق وخاتم الرسل أجمعين. النهاردة في الحلقة الخامسة لخطة الإصلاح الاقتصادي. امبارح كان في مناقشة كده بعد الحلقة بتاعت الحلقة الرابعة. يعني فيما معناه ان السبك ومن على شاكلته معاهم فلوس وبيدوروا على المكسب السريع. قلت لهم والله يعني انا لو قلنا الفيلم بيتكلف له كام مليون، عندنا مثال فخر مصر في مجال كمال الأجسام، الأخ الشحات مبروك والأخ بيج رامي. الناس دي اشتغلت على نفسها. بيج رامي زي ما قال في رجل أعمال كويتي وهو بيشتغل في الكويت تبناه رياضيا، لأنك عشان تبني البادي بيلد ده بيحتاج مصاريف قوية، مصاريف كتير. هل الناس ديت بدل ما تحط فلوسها في اللي يفسد الشباب ويدمرها، طب ما تحط فلوسك، هات واحد زي شاب زي بيج رامي الشحات مبروك وتبناه واصرف عليه ووصله للعالمية، وهتكسب من وراه. في مجال السباحة، في مجال التنس، في مجال الاسكواش، اي عمل، اي نشاط رياضي بيحتاج استثمارات ضخمة. واعتقد اما يبقى عندك كثافة سكانية تعدادها 110 مليون نسمة، اللي يحب يستثمر في مواهب ويجي يدور هيلاقي كتير. تستثمر فيها بدل ما تستثمر في القرف وتدمير الشباب والمجتمعات، استثمر فيها. مجال المصارعة الحرة، وعندك اما هتنزلوا المصارعة يعني بتجيب عائد كويس، والا ما كانش الناس دي كلها اقتتلت على الاستثمار في المصارعة وفي الملاكمة وفي كل المجالات الرياضية. اجتمعوا مع بعض واعملوا نادي وابدأوا استثمروا فيه، طلعوا موهوبين، مش بهدف انك تاخد بطولة الدوري المصري ولا الكاس المصري، لا، خلي النادي بتاعك يكون مدرسة كورة، باسكت، طايرة، وخد ناشئين براعم صغيرة وابدأ دربهم واعتني بيهم، واللي يجيله احتراف طلعه. اللي هتصرف عليه 100,000 ممكن بكرة تبيعه بمليون وباتنين وبتلاتة وب10. والله مكاسب ممتازة لو فكرتوا فيها، وإن شاء الله تكون حلال، لأن الرياضي مش هينجح إلا إذا كان علاقته بربنا سبحانه وتعالى، السلام عليكم، كويسة. الرياضة ترتقي بالأخلاق، وبعدين هتقدم قدوة كويسة للمجتمع وللشباب. يعني النهاردة محمد صلاح، أي طفل بينطط كرة في الشارع يقول لك أنا نفسي أبقى زي محمد صلاح. طيب بدل ما تقدم لنا عري وإسفاف وتجارة مخدرات وإدمان وقرف، ما تدور على شيء إيجابي.
وهتستفيد من وراه برضه. مش كده؟ اللي يحب يدور ويشتغل ويكسب حلال موجود كتير، موجود، وببساطة شديدة. الأفلام والأعمال اللي بتعملوها دي كلها كبيرها لو قعدت في ذاكرة الناس سنة. إنما الرياضيين بيقدموا القدوة، بيحصلوا على بطولات، بتفضل ذكراهم وبيفضلوا قدوة للشباب. لو عايزين تقدموا حاجة تعيش زي ما بتقولوا، والله حلال. إنما اللي بتعملوه دوت مش هقدر أقول لكم غير حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة لا ينتقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة لا ينتقص ذلك من أوزارهم شيئا. هتبقى في تربتك ولا أنت هتبقى في تربتك، وكل اللي بيقلدك وبيقتدي بيكي وزره رايح لك. طب تعملوا حاجة عدلة تنفعكم في آخرتكم، ما احنا كلنا هنموت. السلام عليكم.